يا السلام عليكم les amis les amies، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في صحة جيدة وتكونوا فرحانين وناشطين مع راساتكم ويكون عندكم moral زوين. بالنسبة للناس اولا بالنسبة les amis les amies اللي كيشوفوني في فيسبوك اولا كيشوفوني في تيك توك، ها la chaîne يوتيوب ديالي هي غتبان لكم هنايا. مرحبا باي واحد ودخلوا عندي، راه كنحط des vidéos. مرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا. قبل اي حاجة، مبروك علينا، مبروك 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 على المنتخب المغربي، ومبروك على الشعب المغربي وعلى الشعب العربي وعلى افريقيا ككل. وشرفونا وشرفوا البلاد ديالنا، واللي كتهضر معاك يهضر معاك على الطريقة كيفاش لعبوا، كيفاش يعني المدرب، يعني اللعابه كيفاش متفاهمين ما بيناتهم. يعني هكا خصهم كيكون واحد التفاهم، واحد الانسجام ما بيناتهم. هذا هو الفريق كيفاش خصو يكون، وكنتمناو ليهم حظ موفق ويكونوا ديما الفوق الفوق ان شاء الله. حظ موفق في المباراة المقبلة ضد البرتغال ان شاء الله. يلا دابا غادي نهضروا على الموضوع ديالنا اللي جينا عليه بالضبط في هذا الفيديو هذا. غادي نهضروا على افضل اللاعبي كرة القدم اللي دازوا عبر التاريخ. يلا اللي باغي يتفرج في هاد la vidéo هادي ويعرف المعلومات، مورا الفاصل غادي نبداو ان شاء الله. ياو les amis les amies، تصنيفات أفضل لاعبي كرة القدم تتغير عبر الوقت وباختلاف المعايير المعتمدة. مجلة 442 البريطانية أصدرت قائمة أفضل 100 لاعب أحدث أكبر تأثير بالتاريخ في لعبة كرة القدم خلال حقبة زمنية معينة، واعتمدت بالتصنيف على التأثير اللي حققوه اللاعبين في ديك الحقبة الزمنية اللي كانوا فيها. احتل الأرجنتيني ليونيل ميسي قائمة الصدارة، من بعد كنلقاو مواطنو مارادونا، وفي المرتبة الثالثة كنلقاو كريستيانو رونالدو، وفي المرتبة الرابعة كنلقاو البرازيلي بولي، وفي المرتبة الخامسة كنلقاو الفرنسي زين الدين زيدان. أما الدكتور توم كروفورد فهو عالم الرياضيات بجامعة أوكسفورد، فهو اعتمد على التصنيف ديالو على 7 ديال العوامل، ولكن أنا غادي نقول لكم هي 4 منهم. اعتمد على ال Ballon d'Or، وعلى الأهداف المسجلة من الأندية، وعلى الأهداف الدولية، وعلى الأرقام القياسية الفردية. وتصدر كريستيانو رونالدو الترتيب، وتبعوا ليونيل ميسي وبولي. اجي نقول لك ان هاد التصنيفات هادي كلها راه كتغير كل ما كيبانوا نجوم كرة قدم جداد. ياو les amis les amies، وصلنا للاخر ديال الفيديو ديالنا، ما كنسخاش وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وهذا المحتوى. خليو لي les likes ديالكم، les commentaires، واللي باقي ما تابونا مرحبا به. انا نخلي لكم الحساب ديالي ديال تيك توك هو هنايا، مرحبا بكم، مرحبا باي واحد، وكنتمناو حظ موفق لاسود الاطلس. ديما مغرب، ديما مغرب. يلا كان معكم خوكم يونس، تهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.